Alors السلام عليكم، مرحبا بكم في vlog جديد، فيديو جديد. اليوم ان شاء الله، اليوم غادي نمشيو ان شاء الله لاردك. غادي نمشيو لواحد البلاصة قريبه من هنايا تقريبا، هي اللي كنقرا فيها بالضبط. ولكن اليوم غادي نجربوا حاجة جديدة اليوم في البحر. اذا غادي نعوم. معايا سيف. سهلا فيكم حبايبي. ها هو يلاه جا من المدرسة وغادي يمشي معنا ان شاء الله. غادي نمشيو كاملين للبحر. دابا غادي نمشيو ناخذوا اول حاجة شورت. وان شاء الله سباحة أول ممتعة حاجة. ان شاء الله، ولكم رؤية ومن بعد غادي ممتعه. نمشيو ان شاء الله نشدو الطوبيس للبحر ويكون خير ان شاء الله. Alors حنا غاديين في الطريق دابا. راه هو المول اللي غنمشيو له هو قريب من هنايا تقريبا، واحد 10 دقائق على رجلينا تقريبا. ومن بعدها غادي ندخلو، غادي نصور لكم وغادي ناخذ داكشي اللي خصني ونمشيو في الطريق ان شاء الله. Alors هذا هو المول اللي جاي لينا حنايا. ها هو شي مول كبير تقريبا، ولكن quand même ندخلو، غادي ندخلو سيدي. المهم هادي باش نحيدو شوية الجهاز وصافي غادي ندخلو. واخا الصوت انا حيت ما مركبش المايك. ها هما راهم صبوني معايا، صبوني هما سابقيني معايا. Alors اسيدي حنا يلاه دخلنا للمول، ها هو داخلين دابا، دخلنا للمول اسيدي. غادي نشوفو نقلبو على DeFacto فين هو Coton. نشوفو بعدا Coton، راه هو بان لي انا من هنايا كيبان ليا. واخا هادشي راه كيتهز بزاف بلا قياس، كيتهز بلا قياس. غادي ندخلو غادي نصورو ان شاء الله في هذا. غادي ناخذ داكشي، انا غنوريكم بالضبط فين كيفاش غناخذ الفيديو. ها هو Coton، غادي نصور بالزربه وغادي نوريكم ان شاء الله. Alors من بعد ما لقينا والو في الاخر Coton، حنا غادي DeFacto. يلاه غندخلو نشوفو لقينا شي حاجة تماك ونشوفو لقينا شي شورت هنايا. المهم انا ما غناخذ الشورت راه غنوريه لكم. Alors من بعد ما قلبت لقيت هذا الشورت هذا، ها هو هذا S، وليس اللون زويون، تقريبا 40 ليرة، نحسبوها بحال كنقول حنايا 40 درهم. المهم هو زويون في الصراحة. Alors من بعد ما خديت الشورت، دابا يلاه خارج، انا غنخرج بحالي باش نشدو الطريق ونشدو الطوبيس ونمشيو ان شاء الله للاردن. ومعايا حبيبي سيف مقلق مني، ما عرفتش مالو مقلق مني. تاخر وقتها. لا لا لسه ما تاخرش الوقت، لسه في وقت طبعا، حنا غادي نمشيو نشدو. المهم حنا يلاه حنا نازلين دابا، نازلين غنمشيو نخرجو ان شاء الله بحالنا من هنايا. انا نشوفو داك المسطى ديال احمد، راه باقي كيتسنانا حتى هو. يا ربي. أغلبية دابا كتجيهم هادي غريبة هنايا، أنا ما ولا صافي مبقاش عندي داكشي غريب. اللي يبغى يصور شي حاجة كل يقصد بالغاية. حنا خارجين نديرو من الأبوني من هاد المول، غادي نمشيو إن شاء الله نشدو الطوبيس باش نمشيو. Donc نخليكم حتى نشدو إن شاء الله الطوبيس ونطلعو فيه ويكون خير إن شاء الله بإذن الله. داك الطوبيس اللي كنشدو أنا العام كامل، اليوم غنشدو باش نمشي للبحر أول مرة. غنمشيو دابا حنايا، راه يلاه غنمشيو، راه الطوبيس راه هو لهيه، راه هو الطوبيس هو هذاك. راه كاينين الناس واقفين تما كيتسناو. على ربي لقاو بلاصة نمشيو حتى حنا، مابغيناش نبقاو هنا كنتسناو. ها هو الطوبيس راه هو. Alors يلا نزلنا من الطوبيس. دابا حنا غاديين، دابا جينا نمشيو للبحر، ويلا المهم جونا زويون pas mal على ما بان ليا. هو الجو كي داير، شوف الجو هنا كي داير، الشميشه كاينه، الشميشه، الجو زويون. حنايا غاديين جهة la côte، ديال الطريق ديال la côte ان شاء الله. انا غنشوفو هذا جهة البحر. هنا بان ليا الدنيا زويونه، ال style ديالها هنايا زوين بزاف vraiment. هنا شوية الدنيا مظلمة، هنا كاين الحوانت هما كيف ما كتشوفو، هنا كاين المطاعم، ال restaurant، هادو صحاب la glace هنايا، وهذا comme toujours professeur تاعهم أستاذ أتاتورك. ها هو. الدفعيات هنا فين ماشي كاينين الدفعيات. أنا هذيك ديال إردك، أنا وصلنا. ها أنت seni seviyorum إردك، أحبك إردك. أنا هاد المحلات ديال القهوة هنايا، كاين هنا les restos، يعني تقريبا ماشي بالنسبة كمنطقة سياحية بوما. بالنسبة لهنا الأتراك هما كيجيو لها بزاف هنا، أنا ما عرفتش اش كيجيو هنا، ولكن quand même هنا زوينة، فيها ما يتشاف وعندك ما تدور هنايا. البنكة تاعي أنا هي هادي. إيش عندي لسه معنا طويل، طريق طويل. مازال غاديين جهة البحر. هادو les restos هنايا كاينين بزاف ديال les restos هنا تقريبا بزاف كاع، حيت اصلا منطقة كل ما كانتش منطقة سياحية ما غتلقاش فيها هاد القدر الهائل ديال les restos. الحوانت كاينين هنا بزاف كلشي. هادو صحاب بحال كنقولوا مو الزريعه ديالنا، كون كمل قرايته. ها هو هنا، ها هو سيف. سيف، ماذا تقول الفيديو؟ حبايبنا، ماذا تقول؟ السباحة حلوة يا عمي، أتمنى لكم مشاهدة حلوة. عمو ال pâtisserie، من la pâtisserie la glace كلشي عنده هنا. هادي جريدة هنايا. حنا غاديين دابا جهة la côte. ها la côte هي هادي، حنا نخرجو عليها. شنو هو هاد الزوين هنا؟ اش من هضر هنايا واعر. نهضر الولادات مع هاد المنظر ديال la côte واعر بزاف هنا. هنايا غادي نمشيو جهة la côte، غادي نصورو جهة la côte ضروري طبعا. ها la côte هادي احسن عومه هي هادي. انا ما عرفتش انا علاش غادي نعومو حنا في جهة اخرى بعيدة على هنايا، ما فهمتش. هنايا الناس كيعوم بنادم. هي الصراحة أنايا والله تا واعرة الصراحة. You get to me once now, baby, but I'll never let you in again. I let you get to me once now, baby, but I'll never let you in again. I let you get to me, I let you get to me, get to me. I let you get to me, I let you get to me, get to me. I let you get to me, I let you get to me, get to me. I let you get to me, I let you get to me, get to me. ركن. Alors من بعد ما جلسنا سيدي، خلينا كرسي هنايا تقريبا ب 20 ليره، فيها هما جوج كراسه. يمشي بدون حال. ها هما يا انت في الساحل. و parasol ها هو هنايا، خدينا حتى هويا. دابا ها البحر ها هو مورايا. انا شوية غنعطي دابا نعوم اخويا، توحشت العومان. ça fait combien de temps، بزاف ما بقيت العومان. واخا غلاضينا شويه، نتوما غلاضينا بزاف، كاين لا l'entraînement لا والو. donc هلاين نهبطو نضربو شوية ضربه في البحر. ها هو البحر، ها هو هنايا، ها البحر ها هو، مناضر فيه زوين الصراحة الله هنايا. هادشي راه كاين الشمس بزاف، داكشي ما كيبينش بزاف. منظر زوين هنايا في البحر. Alors كيما كتشوفوا من بعدا عملنا درنا واحد العمال، ها هو احمد، ها هو جالس معنا كيتصنت الموسيقى. من بعد ما عملنا واحد شوية، المهم واحد شوية ارتاحينا تقريبا. دابا غنرجع واحد شوية نجلسو هنايا، وها الجو دابا تغير واحد شوية، ما عرفتش انا الجو كيفاش كاين كتغير هنايا الزربه، تغير الجو هنايا. ها هو الجو تقريبا ما بقاش بحال اللي كان. ها هو المنظر ديال البحر، هو المنظر اللي كيعجبني انا هو هذا. مشينا حتى لداخل حتى لهيه، هذيك اللعيبة اللي هي تماك وصلنا ورجعنا، لكن dommage. Alors ملي نكونوا راجعين راه غادي نصور لكم الطريق ان شاء الله على عين. يلا stay tuned، عليكم مع الموسيقى. المنظر هنا كاين العائلات كيجيو هنايا كيقصيو كل واحد كيجي. الناس دوك اللي خدامين جالسين فيها. المنظر ديال الحمد لله ال parasol ديال البحر. الكوتشي، ها الكوتشي راه الله كوتش. كنجربو كنعوم في المون كيما غنعوم في المون ديال اردك، نجربو كي داير العوم. يلا يلا معايا. يلا خلصنا بتعمل ايه؟ التلاويحة واعر الصراحة، الله واعر. أحسن تلاويحة، أحسن عومة في الحياة ديال عومة المون، ما كاينش ما أحسن منها. كنقول لك العومة ديال la plage. نعرفوا العالم. عز اخوك، عز نحبكم. ها كاين غير شوف اللي شاف الفيديو. الو هنا ان شاء الله غادي نكمل الفيديو ديالي. اللي شاف الفيديو like، subscribe. وبغينا les abonnés بزاف، مرحبا بكم. اللي جا جديد مرحبا به، واللي كان قديم مرحبا به. وهبطوا لتحت، راه كاين فيسبوك ديالي وكاين انستغرام ديالي، اللي بغى يدخل مرحبا به في اي لحظه. وبغيت اللي بغى يعطيني شي معلومات، بغى يعطيني شي اش كنقولوا حنايا نصائح، مرحبا، ماشي مشكل. كما شفتوا اليوم دوزتكم على ارداك كامله، هي كمدينه صغيرة تقريبا بحال جزيرة قريبه من المدينة اللي عايش فيها باندرما، وزوينه، فيها فين تعوم، فيها فين ترتاح وتشوف شحال من حاجة جديده. وكنشكركم بزاف على المتابعه، تهلاو في راسكم.